اليوم راح ناخذ انشوده او جزء من الانشوده، زين، هي كتمرين ايضا، وربما اذا الله وفقنا واياكم يجوز نأديها بحفل الختام، وهي كتمرين. خلي بالكم راح نطلع المكانات عاليه جدا، فالشيء اللي اريده من عندكم التركيز، وما اريد شد بالاصوات حتى يصير عندنا نوصل الى منطقه الصراخ، التكلف والصراخ. احنا نشتغل ضمن الجواب لاصواتنا، والجواب تعريفه شباب شنو هو ضمن حدود المساحه الصوتيه. حدود الصوتيه ايش قد اشتغل بها؟ صوت منتظم، شلون عرفنا الصوت الموسيقي، ونفس الشيء نعم ضمن حدود مساحه الصوتيه. فاريدك ما اريد شد، ولا اريدك كل هدوء وكل وقار وكل هيبه، ومن تطلع عالي انت ما متعود على هاي المنطقه. انا جاي اعطيك سكيل، يعني تدرج بالصعود. جاي اقول لك تبى شلون، من اقول لك ما قلت منه، اوكي، جاي اعطيك هذا السكيل حتى شنو تمسك بالدرجه صحيح. ماشي شباب؟ قصيده عندنا على الزهراء سلام الله عليه، طبعا من مقام الحجاز كار، وبي تداخل. عندنا الحجاز كار، عندنا طبعا مقامات يسموها ذي الحجازين، يعني جنسيا بها حجاز، الحجاز كار والشهناز والشد عربان. انا مستخدم هنا بيها، طبعا هذه القصيده بالالحان، يعني انا ملحنها وانا موزعها. فحجاز كار، وبالمطلع الاخر يصير عندي شهناز. الفرق بين الشهناز والحجاز كار شباب، الحجاز كار جنسيا جنس الاول على درجه الدو، اللي هي درجه القرار الرست، درجه الدو مو مقام الرست، دي بالك. درجه الرست بالشرقي عندنا يعني هي درجه الارتكاز، فيسموها درجه الرست، درجه الدو، زين. والجنس الثاني حجاز على درجه الصول، على درجه الصول، يعني من الدو للدو، هذا السلم مالته. الشهناز يختلف، يرتفع درجه اعلى من الحجاز كار، يصير عندي حجاز على درجه الري، وحجاز على درجه الحسيني اللي هي اللا. واضح شلون؟ فركزوا على هذه التفاصيل. القصيده انا اول مره خلنا اعطيكم خلنا اعطيكم التفاصيل عن حجاز كار. اقولها بالاهات وحقولها بطريقه السولفيج، زين. اقولها من فوق مو من جوا، من فوق نزولا. اقول دو دو سي لا صول فا مي ري دو. شلون نزلت؟ شلون صعد؟ تا هذا جلوس الحجاز كار شباب. ركزوا شباب، ركزوا شويه على الدرجات، شلون اجي اخذ التون، وشلون بسهوله جاي انتقل، حتى انتم تستفيدون من هذه التجربه ان شاء الله. شو نقول؟ اقول من هالمنطقه، اقول بواحدك بعفويتك، مو لا تشد، قول يلا نقولها دقيق جيد نقول هاي 4 درجات. اسمع مني، قول تركز عندك، نعيدها اجين. اوكي، هذا طبعا مقام حجاز كار. حتى في الاذان جميل، الله اكبر الله اكبر الله
اوكي جميل بالانشاد. شو يسموه؟ شخصيته شخصيه متصوفه، يعني هذا التدفق الصوفي، تفهم شلون؟ هذا التدفق اللي موجود يعني بتدفق عرفاني، واضح شلون؟ فمقام جميل. ناخذ به هذه الانشوده. شو نقول؟ طبعا الانشوده من وزن الموشح، ووزن الموشح يعود الى بحر بالقريض، بحر الرمل. بحر الرمل. التفعيلات فاعلات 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 فاعلات. بحر الرمل كربلاء لا زلت كربا وبلا. هذا البحر مال فاعلات فاعلات فاعلات. الموشح شلون بيه وثقل وزن حسابي، وانترس من المعاصي كتابي. فاعلات فاعلات فاعل. واضح شلون؟ حتى هذا الميزان من تضبطه، واضح شلون؟ فاعلات فاعلات فاعلات. هذا حتى الرادود يفيده، واضح شلون؟ حتى ما يطلع عن الوزن، عن الميزان ما يطلع. والكاتب اللي يكتب الشعر ايضا يكون ما يطلع عن هذا الوزن. فهذا ناخذ وزن الموشح. شو نقول به؟ راح اقول به المطلع، من ثم انه حتى تتدربون عليه. اقول لا تلو، هذا طبعا فالت هسه الان من غير ايقاع، بعدين راح يدخل عندنا الايقاع الداخلي. اقول لا تلومونا على حب البتول، حبها والله من حب الرسول. واضح شلون؟ اللهم صل على محمد وعلى. فاريد هذا التدفق بالتعبير، هذا الاحساس، هذا تطلعوه. يعني واضح شلون؟ عدم استخدام القوه، هذه السيطره التامه على هيمنه الماده اللي هي النص الشعري. وتخيل انه انت جاي تخاطب سيده نساء العالمين، شو راح يكون عندك؟ يكون عندك هذه الطاقه الابداعيه كلها تتفجر. ماشي؟ يلا نقوله. اقول لا تلومونا على حب البتول، حبها والله من حب الرسول. شباب شو يصير عندي هنا؟ راح اقول الجمله الاولى لا تلومونا على حب البتول، كانما غادر نسميه فيد اوت، كانما خروج، يعني هو صوت بالضبط. حب الرسول، فيدت هنا جلست هاي الجلسه. اوكي، حبها والله من طلع هاي زين رسول. سلمت. اوكي، حتى ادخل للايقاع. ماشي شباب؟ ركز عليه. هذه التفاصيل دقيقه بس استثمرها حتى تتحول طاقتك، تتفجر كل طاقتك الابداعيه. ماشي شباب؟ نقولها صحيح؟ مو صعبه. لا اسمع، مو لا سلطنه تمسك الدرجه تمام. نقوله لا تلومونا على حب البتول، حبها والله من حب الرسول. برافو عليكم. عيده. لا تلومونا على حبها والله من حب الرسول. يلا شباب طلع الغنى. لا تلومونا على حب البتول، حبها والله من حب الرسول. برافو عليك. اوكي، هسه راح ندخل هنا مع الايقاع. ركز شلون حدخل بهدوء
وبسكينه لان عندي انتقاله. واضح شلون؟ ركز عليه. ماشي؟ مكملنا شدخل. لا تلومون المحب يا لائم، هذا الدفء بالصوت. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. العشق أصل الدين يا أهل اليقين، العشق أصل الدين يا أهل اليقين. وهوى الزهراء حجاز كار، راح اطلع هنا شنو شايناس. وهوى الزهراء، واضح شلون؟ واضح؟ وهوى الزهراء، رجعت الحجاز كار، بعدين ارتفع. وهوى الزهراء، انا مسمي شايناس. وهوى الزهراء من اصل الاصول. سلمت. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. هسه نقول الجملة الثانية. الحب عفوا، العشق أصل الدين يا أهل اليقين. هاي الجلسة مالتي. العشق أصل الدين يا أهل اليقين. يلا نقول. الحب أصل الدين يا أهل اليقين، العشق أصل الدين يا أهل اليقين. يلا نقولها الأولى والثانية. يلا نقول. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. العشق أصل الدين يا أهل اليقين، العشق أصل الدين يا أهل اليقين. لا تمتى زايد. يقين ماكو إين. أوكي. يقين حتى نطلع. يلا نقول. العشق أصل الدين يا أهل اليقين. عيده. العشق أصل الدين يا أهل اليقين. هسه نطلع. وهوى الزهراء. نقول. وهوى لا مو لا اكو فرق بين الارتفاع والقوة. يلا. وهوى الزهراء. جيد. شيناز. اسمع دقيقة شباب، لا تقوي. قلنا لا ترعيد بالأداء. وهوى الزهراء، وصلنا لها درجة. الثانية شو يقول؟ وهوى الزهراء. واضح؟ هذا الارتفاع، ما اريد قوة به. ماشي؟ يلا نقول. العشق. يلا. العشق أصل الدين يا أهل اليقين، العشق أصل الدين يا أهل اليقين. وهوى الزهراء، وهوى الزهراء، وهوى الزهراء. لا وهوى الزهراء. هاي الأولى. الثانية. وهوى الزهراء. شيناز. وهوى الزهراء من أصل الأصول. ترم ننتقل غير نقلة. إذا عندك تركز هذا التفصيل. ماشي. وهوى الزهراء، وهوى الزهراء. ماكو قوة، عصل ماكو قوة. اوكي. وهوى الزهراء،
وهوى الزهراء وهوى الزهراء من أصل الأصول. واضح شباب؟ يلا نقوله بدون انفعال بدون قوة. يلا نقول وهوى الزهراء وهوى الزهراء. جيد. وهوى الزهراء من أصل الأصول. حلو. اجلس صوتك آخر درجة في صوتك. واضح؟ شوية صعبة بس مو صعبة عليكم. ماشي؟ مو صعبة عليكم. يلا في شيء جديد من عندك؟ نقول هسه كله من البداية؟ يلا. وين استاذ ابو حيدر؟ احنا عندنا وقت لو؟ يلا. هسه شو نقول؟ نقول من البداية، نقول الفالت اللي هو نقول لا لا. يلا. لا تلومونا على حب البتول، حبها والله من حب الرسول. نعيدها again. لا تلومونا على حب البتول، حبها والله من حب الرسول. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. لا تطلع عني الإيقاع. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. العشق لا تتأخر لا تتأخر بدون العشق قبل تدخل. يلا. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. لا تلومون المحب يا لائمين، ديننا حرم ملام العاشقين. العشق أصل الدين يا أهل اليقين، العشق أصل الدين يا أهل اليقين. وهوى الزهراء وهوى الزهراء وهوى الزهراء من أصل الأصول. اكو قوة زايدة هنا، عندك قوة زايدة شباب. انا ما قلت وهوى الزهراء يختلف عن وهوى الزهراء. واضح شلون؟ يختلف. خفف لي الضغط على الصوت. هذه القضية ما مو بس بهذا، بكل تفاصيل القضية. القوة الزائدة الصوت بهذه الطريقة خطأ. لا تكور بهذا اوكي. يختلف الموضوع تماما، يختلف. ماشي. يلا نسلم الأخيرة. العشق. يلا. العشق أصل الدين يا أهل اليقين، العشق أصل الدين يا أهل اليقين. وهوى الزهراء. صحيح. وهوى الزهراء وهوى الزهراء من أصل الأصول. النزول. وهوى الزهراء وهوى الزهراء. النزول. وهوى الزهراء من وهوى الزهراء من أصل. هذا يصير عندي تسلسل بعد. وهوى الزهراء من أصل الأصول. ما الشباب؟ هسه قولوا لنا بس حتى نختم. قولوا لنا بس احسنتي. لا تلومون المحب. يلا. لا تلومون المحب يا لائمين،
ديننا حرم ملام العاشقين، لا تلومون المحب يا لائمين. ديننا حرم ملام العاشقين، العشق أصل الدين يا أهل اليقين. العشق أصل الدين يا أهل اليقين. وهوى الزهراء وهوى الزهراء وهوى الزهراء من أصل الأصول. برافو عليكم، أفلح من صلى على محمد وآل محمد.